رانا نقلع le chêne تاع يدي. هيا ما نزيدش ندير شفار، شفار ما نزيدش ندير. ضفار تاني، ضفار بالك ندير غير هكا كما قال لك، غير فوق ال transparent هكا تاع. ما عنديش كاع ضفار، نقعد ناكل فيهم نخدمهم سيلمون يكونوا صغيرين هنا صغار. ايوا هاي وصلي. هذه الحاجة اللي غادي تردني صلي، تعرفوا واش هي؟ لقنا هاد الايامات نعيط لماما نوضني معاها الصبح، فاهمة روحي في ديك 3 ايام ولا 4 ايام، parce que صالة نسيت كيفاش. والله سبحان ربي العظيم، سبحان العظيم، سبحان ربي العظيم هكا، وسبحان ربي الاعلى هكا، يا ليشان سبحان ربي العظيم ولا سبحان ربي الاعلى، راني غالطة. غير ما هرتهاش. ايوا هي تجي ماما نصلي انا وياها، نعاود نقضي الاوقات. هذه هي كيما هكا غادي نعاود نقضي الصلاة. قلعي تصاويرك، ما نقلعش تصاوير اختي، نقلع تصاويري انا نخلي الناس كحل وما نقلع تصاويري. علاه توبت انايا؟ راني زوجوني بسلافي وصاي، ما توبتش اختي انا. مالكي مالكي اختي؟ انا راني غير نصلي داير خمار، تقلعي فيها بروحي موت. لا اختي ماشي هادي normal، مريضة مالكي؟ كاع تصاوير، كاع تصاويرك انتي، هاي كاع انتي نقلعها. نبغيك بزاف مالكي. سبحان الله، ما نعرف على انت تحكي وانا نبكي يا عمري. كاين بزاف. قبيله واحد قال لي سوسو هو صغير، قال لي تصاوير راك تحجبتي وكاع. كتشوف فيها فرج تطلع ها هي، قال لي سوسو خمار. قلت له ايه. قلت له تسخسي. قال لي، قلت له انا les vidéos تاعي شعل فيهم بفي. قال لي، قلت له قولي انا كون supprimer vidéo من هذاك يطيح لي moral كيفاش تحجبتي. قلت له انا ما روحش درت، ما درتش، درت عمره ولا درت حاجه، انا درت خمار راني نصلي كيفي كيف الناس. انا نعرف الناس يروحوا يشيشوا ودايرين خمار، انا درت غير السنه حابه والله. او بالدخله تجيفو بنادم حتى اللي يكره، لا في غردي نحكم في روحي. انا ندير خمار ما نقلعش تصاوير في غردي، نقلع حبه بحبه، نولي هكا من داك يطلع لي فيديو ندير سطيو supprimer، عاود سطيو supprimer. برضايتي انا كاش.